السلام عليكم البنات، لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا باحسن الاحوال. اليوم غادي نديرو غريبه البهله. غنديروها بواحد الطريقه اللي هي مبسطه بزاف وسهله. بمناسبه عيد الاضحى المبارك كنتمنى تعجبكم هذه الطريقه وتجربوها. Bonjour mes amis, comment allez-vous? J'espère que tout le monde va bien. Aujourd'hui, nous allons réaliser une recette de gâteau typiquement marocain, qui est très facile, comme d'habitude, et très bonne, très facile à réaliser et très bonne. J'espère qu'elle vous plaira. Nous passons tout de suite aux ingrédients. Alors, البنات باش نديرو غريبه البهله ديالنا سهله. كنحتاجو كيلو ديال الطحين، كيلو ديال الفرينه، نص سيطرو ديال الزيت لو سيور، نص سيطرو ديال زيت المائده بحال هكذا او ما يعادل بحال هكذا، زلافه بحال هكذا وزلافه بحال هكذا عامره وكاس بحال هكا، زلافه ديال الجنجلان محمر هكذا ما مطحون ما حتى شي حاجه، 250 غرام ديال السكر، سكر كلاصي ولا سكر كلاص، جوج ديال الخمارات فيهم 8 غرام، واحد رويس معلقه ديال خميرات الخبز، وما يعادل معلقه صغيره ديال القرفه. بطبيعه الحال القبصه ديالنا ديال الملحه ما كنساوهاش. Alors nous allons avoir besoin pour réaliser notre gâteau marocain, nous allons avoir qui s'appelle behla. Nous allons avoir besoin d'un kilo de farine, 250 g de sucre glacé, un demi-litre d'huile végétale, un bol, moi j'ai pas rempli le bol, un bol de sésame, un bol de sésame, voilà. Alors nous allons commencer. Bismillah, nous allons mettre directement l'huile avec la farine. كنزيدو البنات نص لتر ديال الزيت ديالنا مع الدقيق نيشان، نديرو الخميره، بسم الله نبداو التخلاط. كنزيدو السكر glacé ديالنا. Alors comme vous avez vu, nous avons mis notre farine, l'huile avec la farine et le sucre glacé. Nous allons mélanger comme ça. Je rajoute les graines de sésame، نزيدو الجنجلان، صافي. المهم كنشكلو بحال هكذا الغريبه ديالنا كما كتشوفوا هكا، نشكلوها نديروها في الصينيه ديال الفرن بحال هكذا، نشكلو حدا قدامكم هكا. Alors comme ça on forme le gâteau en forme de boule, plus ou moins aplati comme ça. صافي حتى كنساليو هاد الكميه اللي عندنا وكنديروها في الفران على درجه حراره 160 درجه لمده 22 دقيقه. وإلا عندكم الفران يعني العادي تطيب، ديروها من فوق تطيب شويه من تحت، وليو عاوتاني شعلوا الفوقاني حتى كتفلح وكتحمر، صافي وكنحيدوا البهله ديالنا. Excusez-moi, j'ai oublié de mentionner que les graines de sésame étaient torréfiées, alors il faut les torréfier un peu avant de les mettre. Je vais enfourner mes petits gâteaux dans un four préalablement chauffé pendant 22 minutes, préalablement chauffé à 160 degrés. البنات ها هو الشكل النهائي ديال غريبه البهله ديالنا.
كما كتشوفوا كتجي زوينه بزاف، كتجي هكا مشققه. بالنسبه قبيله ما بغيت نهضر لكم على السر ديال التشقاق هكا ديال البهله. بالنسبه انا كيفاش كندير لها، كنديرها في الفران كطيب من فوق اولا، يعني كنديرها شويه طيب من فوق باش كتفلح كتشقق بحال ما هكذا، كتجي كما كتشوفوا هكا مشققه مفلحه، كتجي في المنظر زوين. وعاد كنديرها يعني طيب، عاد كطيب من تحت، يعني كتشعلي لها العافيه من فوق مهيله كيف ما ديما طيب من فوق، كتبدا تشقق، عاد كتولي ترديها الفوق باش طيب من تحت. هادشي اللي كاين، هذا هو السر ديال هاد التشقاق بحال هكذا، هاد التفلاح. وراه كتجي غريبه البهله، راه كلشي كيعرفها الصغير والكبير. وهذه هاد الحله هذه ديالها، راه هاد الحله هذه ديال الغريبه البهله سهله بزاف وبسيطه، يعني ماشي كثره المقادير، غير مجرد ما كتشوفي بزاف ديال لي زانغريديون المقادير كتعكزي. يعني هذه سهله بزاف، يعني يمكن لك ديريها كما العاده كما عودتكم دائما في القناه ديالي. ما كاين غير الحاجه السهله والبسيطه واللي كتجي زوينه ومجربه. كنتمنى البنات تجربوا هاد البهله هذه ديالي، وردوا عليا شوفوا قولوا لي كي جاتكم في لي كومونتير. وكنتمنى منكم تابوناو في لاشين ديالي، وخليو لايك، ديروا لايك وخليوا لي كومونتير. وكنتمنى لكم عواشر مبروكه، والى فيديو قادم ووصفه قادمه بحول الله. Voilà nos gâteaux, voilà nos gâteaux, ils sont prêts. La ghriba marocaine, Behla, voilà comment elle se présente. Elle est vraiment délicieuse et très facile comme d'habitude. Voilà, j'espère que vous la reproduirez à la maison. Et laissez-moi, abonnez-vous à ma chaîne, mettez un pouce bleu et laissez-moi un commentaire pour laisser vos avis.